مونيتو، واش هذا هو الجزاء ديالي؟ واش هذه هي المعاملة ديالك ليلي؟ وانا ضحيت بلوني باش تعيش، كتخلصني بالغدر. ولكن انا نستاهل. انا كان كيحسب لي باللي انت كتبغيني وغادي نعيشوا بجوج، على داكشي انا ضحيت بلوني وحياتي، ولكن انت طلعتي واحد ما كيسواش. قالت لك غادي نعيشو بجوج. شوفي راسك في المراية فريزيليتا، وليتي باهتة وميتة. أنا ليمونيتو قوي، خصني اللي تواتيني وتزيدني جمال على جمال. كرموسة هي اللي كتستحقني دابا. سيري يا فريزيليتا، سيري قلبي على شي لون يدرك داك الابيض البهت ديالك. ها هو الابيض البهت ديالي، كي جاك زوين ياكي؟ ايوا وشنو هو النعنول دابا؟ وليت بوحدي، لا دار لا راجل. هذا هو حالي اللي اختاريته. كانت قالتها لي مولات الحكمه، الا مشيت لديك الغابة راه يمكن لي نلقى شي واحد يعاوني. عييت من تمشى وحتى شي واحد ما لقيته يعاوني. وقيلا نجلس هنا واحد شوية نغسل وجهي الباهت ونبكي على حظي المزفت. يا ربي، علاش الدقة ديال القريب كتجي واعره؟ عطيته حياتي وعطاني بظهره. كيفاش غادي نرجع لوني؟ كيفاش غادي نرجع فريسيكا اللي كيعرفها كاع الناس؟ اللون اللي كيمشي بالنية ما كيرجعش بالدموع يا بنتي. شكون انتي؟ شكون اللي كيتكلم معايا؟ أنا صفرجيلة مولات الحكمة، بقيتي فيا وقلت نعاونك. قولي لي يا لاله الحكيمه، كيفاش نرجع لوني؟ راني ضعت فيه. لونك القديم كان لون التضحية، ودابا خاصك لون الكرامة. لونك ما غادي يرجع غير بعصير الكبرياء. خاصك تجمعي قوتك وتنجحي في حياتك بلا بيه. نهار تولي فريسيتا قوية ومستقلة، لونك غادي يرجع حمر، لون اللي عادي يخلع اللي غدر بيك. واخا يا لاله الحكيمه، سمحتي فيا حيت وليت بيضة؟ غدا غتشوف لوني وغادي يعميك. فريزيليتا، واش هذه هي فريزيليتا؟ جيب لي الماء وزيد قدامي، واش مازال كتشوف فيها؟ ما بقاتش في اللوان، بقات في الشان والمرشان. الرجوع للاصل اصل، والندم ديالك خليه كياكلك في قلبك.